وناري وما بقيتش كنوحل مع الكلاب، واخا كلمة الكلاب بزاف عليهم حيت au moins الكلب وفي. وليت كنوحل مع المطنقات، مع المكلخات، مع اللي مطيقات داك الفيلم الهندي اللي راس ما هي في مخها. واش مني كتفهموا مني كنقول لكم بان ملي كتكوني ربة بيت عاجبك هاد التسمية، خاص يكون عندك الراجل اللي كيقدر هذيك la fonction بالتعب اللي فيها، بالتضحيات اللي فيها، وكيكون كيعطيك واحد ال salaire، واحد المقدار مالي كيمشي مع الثمن اللي كياخذوه نفس الناس اللي كيديروا la fonction ديالك. D'accord؟ مني انت ما كتخلصيش على هذوك les fonctions alors que واحدة اخرى كتخلص عليهم، سميتك عبده عنده، لان العبده كتبقى تادي واحد العمل بلا ما كتخلص عليه. اللي كتلوز في حالي للرجال العيالات، اللي كتغني كباريات ريستورات، اللي كتادي واحد العمل في واحد الساعات محددة وكتخلص عليه، سميتها خدامه وكتخلص عليه، واخا تكون بائعه الهوى. لا حتى هي عبده عند الرجال. الا جينا ندخلوا للعمق كلشي عبد عند كلشي، d'accord، في toutes les fonctions du monde. ولكن على الاقل عندك ساعات محدودة من العمل وكتمشي ترتاحي وكتخلصي على داك العمل اللي كديري. اما ربة البيوت اللي كنهضر عليهم انا، اللي ما عندك حتى شي وقت، 24 ساعة على 24 انت prête، ممرضه، طباخه، تسيقي، تجفي، دوزي المسائل الاخرى وانت ما فيكش وما باغاش. اش من ربح عندك في هذا الشيء وانت مزوجه واحد السيد اللي ما كيعطيكش واحد القدر مالي اللي كيمشي logique مع دوك الواجبات اللي دابا خاصني نبقى نشرح لكم بالخشيبات باش تفهموا، ماشي مشكل، avec plaisir. دابا كيف يعقل في 2024 ربي عطيكم دماغ وعطيكم les réseaux sociaux باش كتشوفوا الكوارث اللي كيوقعوا كل نهار للعيالات بولادهم، اللي مدوزه 5 سنين، اللي مدوزه 10 سنين، اللي مدوزه 20 عام. راه المحاكم، راه السبيطارات، سيروا شوفوا الحالات اللي كيقطعوا في القلب العيالات. معظمهم كرسوا حياتهم لدور الام والزوجة الصالحة فابور. ما كنهضرش على هذاك اللي داير لمراتو الدار في سميتها وكيعطيها شهريا salaire، ما كنهضرش على هادو. انا كنهضر على اللي جالسة في الدار كيعطيها 2 ريال، بحال ديك اللي قالت لك يعطيني 1000 درهم في الشهر. L'inflation، اش كديري ب 1000 درهم؟ اش غدير لك؟ وما مخليهاش تخدم، ما مخليهاش تخدم. لو يسالوا معايا داك الوفد ديال الحمد لله وحنا هادشي كنديروه لوجه الله واجرنا عند سيدي ربي وفي الاخره، كتبردوا على راسكم بهاد الافكار هادي. ربي عطاك عقل باش تفكري مزيان قبل ما ترمي راسك للتهلكه مع واحد ما قادش يوفر لك الراحة والامان، اللي يدخلك متعلمة عنده في الدار وما يعطيكش عليها واحد الاجر مالي ديري به اللي بغيتي. اش باغا ديري به؟ هو قافز يغمق عليك باسم الحب او باسم الزواج او باسم العائله، وانت تفني راسك باش تبيني المجتمع بانك ربة بيت صالحه اللي فيها toutes دوك les fonctions، وانت ما مصوره والو. ديري 50 60 عام راهم ما كيعقلوش عليهم مع الدوره. كاين راه باقي صغار كيمرضوا، كيجيهم شي problème د الوالدة ولا les fibromes، كدوز شهرين كيبدا يتنفخ، بدا يقول انا خصني نتزوج، خصنا نتفارقوا، هادشي مبقاش عاجبني. هادشي جاري به العمل. وانت ملي كنتي دايرة فيها ربة بيت صالحه، اش كنتي كتصوري كل نهار؟ اش كنتي كتربحي من داك الشيء؟ هو كينوض كيخدم وكيدير مستقبل وكيدير فلوس ويعطيك ما قل ودل، حيت انت مرة جالسة في الدار، اش بغيتي يعطيك؟ مقدي لك ثلاجتك عامره، اش بغيتي بلاكارك، راه كيشري لك داكشي اللي خاصك، وانت ما كتقدريش تعبر على داكشي اللي اي حاجة غتنوضي تهضري عليها يقول لك راه عندك، تقول لي لا راه ديال العام اللي فات، يقول لك راه باقا مزيانه، مالك؟ لا باقا هي هذيك. بحال الاخرى قالت لي شري لي الترموميكس، قال لها غنشري لك الترمومتر، انت راه طلعت لك الحراره. فهمتي؟ تبغي تشري عجانه خصك تبقاي تطلبي وتزاوقي وتلقاي كيفاش تقنعيه. تشهيتي ديري حمام ب 200 درهم، يقول لك علاش؟ ولا والدتك كتمشي لداك ديال 50 درهم حتى هو مزيان. وانتي كل نهار كديري شي حوايج اللي ما انتيش مجبرة ديريهم، لا دينيا ولا logiquement. علاش غتصوري من داكشي للدراري، لولادك؟ ولادك راه كيقراو في المدرسه، باهم يجي يدير معاهم les devoirs ولا يجيب لهم اللي تحفظ معاهم. على depuis quand ولات فيك حتى انتي استاذه؟ Donc استاذه، ممرضه. مفرفشه، طباخه، ال ménage، pressing من وهادشي كله فابور. ما كايناش enveloppe mensuelle. وتيقتو الفيلم ولصقتوها في سيدي ربي، وربي من الجدر قال لك ما ترميش راسك للتهلكه، حيت هذه سميتها التهلكة. باش ديري هادشي كله فابور راه كتهلكي صحتك. ضيع تبارك الله. راه نوضوا شوف نتوما اللي ما عجباتكمش هضرتي، نوضي اختي شوفي راسك في المراية، شوفي واش بين على امك شي صحة وشي راحة. هو يخدم ويدير فلوس ويطلع في ال grade، fructifier خدمته ويدير الصاحبة يكمدش ويعطيها، وانت راك في الدار مع الوليدات، راك يخلص على الولاد. بدا يقول لك ولادك، ايوا راه كنخلص على ولادك المدرسة. واو، بوسي ليه يدي وبوسي ليه رجليه، الله يرحم لك الوالدين اخويا. ولادو انت نهار الاول ما جبتهمش معاك من داركم، كنيتهم على كنيت باهم، ولا تاني تحفالهم ولصقوها في الولاد. ايوا هادشي كنديروه على وجه الوليدات. شكون اختي غيوكلهم ويطيب ليهم؟ وشكون قال لك اختي غرقي راسك التغريقه اللي ما يتباسوش لك الرجلين باش تحملي؟ خص يتباسوا الرجلين ويتزاوق فيك، عافاك حملي ليا راه بغيت نكون اب، وانت تقولي ليه d'accord واخا OK، ويكون سيدي ومولاي. encore une fois نحملو نولدو، ايه نراجع مع الوليدات حيت وليداتنا، ونوجدو نقاد حيت وليداتنا، ولكن عندي l'enveloppe ديالي. واذا كان ولد الناس بصح نيت راه يجيب السيدة اللي طيب ويجيب السيدة اللي تسيق وتنقي، وانت راك ديري الواجب ديالك مع وليداتك. الا تغلبتي في les devoirs يقول لك حبسي، جاني هادشي شوية un peu compliqué، غادي نعيط على واحد الاستاذة تخدم معاهم. الراجل اللي كيتكيس الاسلام ما داركش boniche. العقل ما كيدخلش ليه انك كتولي une boniche. دابا الكارثة من هادشي ان الاغلبية ديال داك الفئة ديال بنات الشعب عايشين la situation ديال ربة بيت ما مصوره حتى وزه، لا موده ورحمة، لا اهتمام، لا معززه مكرمة كيكرمك في صحتك، في طاقتك، في وقتك، في جمالك. الا عندك شي جمال كيحطك في الدار تقابلي الكوزينة والطياب والمسؤولية، وتحفظي وترضعي وتخرقي، وتجي مو خوتات ويدوروك مرة في السيمانة يشتفوا عليك. هادشي اللي ما كانتش كتجي لك كل نهار. هو راه عنده الحياة، يخرج يخدم يدور يتصاحب مع من ما بغا، ويجي للدار يطلع لك حتى 10 د الليل، تتكوني صافي تقاديتي ساليتي ويشدك كيكرزك. الا كرزك شي كريز، حيت اصلا يعدو صاحبته يعدو صاحبو، كيدير شي واجب الا بزز منه يديرو. تتي ما فيكش الطاقة ديالك ناقص 100 اللي بيدو ما كايناش. زعما الا كان غير هكا انا je préfère 10000 fois نشطح نلوز نكوز ندير اللي بغيت، كندي واحد العمل كنتخلص عليه، من موراها كنقاد ال programme ديالي، وقتاش بغيت نعس، وقتاش بغيت نفيق، وقتاش بغيت نخرج، وقتاش بغيت نمشي للحمام، اش بغيت نخلص على راسي، بغيت نشري بيجامه في السيمانة، بغيت نشري جوج، بغيت نشري كريم، بغيت نشري شامبوان، بغيت نخزن فلوسي، بغيت نشري بهم دار، ندير بهم داكشي اللي بغيت. ولا الحالة اللي كنسمع العيالات كيضلوا يهضروا، حتى داك الفيلم اللي كتكتبوا في الكومونتيرات مش عليا انا، داكشي كتبي به على راسك وعلى المجتمع اللي دار بكتي، ماشي بيا انا، حيت عايقه بكم. ويلا الله يعطيكم الخير. اللي قاد على الزواج تفضل، ما تكرفش معك بنت الناس، دير لها الواجبات ديالها وعطيها المسائل ديالها، ولا جيب اللي يشقى عليها ويخدم عليها وتهلا فيها وتعرضها معززه مكرمة ما يخصها خير. ولا سيروا بقاو تصوموا يبردوا عليكم جنابكم شوية. عرفتوا شحال كنعرف ديال العيالات اللي دوزوا 30 و 40 عام مع الراجل وباقي ما كيعطيهاش درهم في يديها، كيقولها خصاتك شي حاجة يلا نديك تشريها، وفين ما يديها تشريها لمدة 30 و 40 عام، يدللها قدام les vendeuses ويبقى ديما غادي زربان اسربي يلاه، حتى كيعيفها في داك le moment اللي خاصها فيه شي حاجة. وهادشي باقي حتى لدابا، je les connais en personne، باقي اللي مدوزه معاه 30 و 40 عام والله ما كاتب ليها حتى الربع في شي حاجة، ما كاتب لها النص ديال الدار، ما كاتب ليها دار، ما مأمن ليها والو. ولا يكونوا عندها البنات، والده غير البنات، والبنات كبار، الدراري كبروا ومشاو، البنات كبروا ومشاو، وماشي يقول غادي يموت يضمن المراة، دوزات مع هاد السنين كلها وصانت العائلة وكبرات الوليدات والبنيات، يجي ورثو خوتو وما يعطيهاش. il préfère يورثو خوتو وما يعطيهاش. ويلي ويلي، العيالات يصبروا 30 و40 عام و50 عام ويعضوا في الحموم ويصونوا ويقولوا معليش، c'est pas grave. تهلو ما كاينش، والتحاسيب على السنتيم تحاسيب. تلقاي بنادم كيصلي فينا ورا في الجامع، راجي من الجامع على الدين، كيقول لك فحال هكا. المراة اللي ما تعيش اميره في دارها، une reine في دارها، انت راجل، انت ما محسوبش راجل، انت موديل ديكور. العيالات مساكن يمرضوا ويبقاو يدوروا غير بالدوا في la pharmacie، حيت غتقول ليه ديني للطبيب غيبقى يتمرضن عليها، بلاتي غدا بعد غدا، اي التحاليل 5000 درهم، يخرج عيني وبدا يخنزر فيها وبدا يغوت عليها. لا علاش ضربك البرد؟ علاش مرضتي؟ علاش مرضتي؟ انت ما كتحاوليش عليا، ما كتكيسيش عليا. لا زعما واش باغي نضحكوا عليا انا؟ راه شوفوا في بيم ومرجان وكارفور، ربات البويت كيتنفخ على الراجل قدام كلشي، تبغي تهز شي حاجة يحيدها ولا يدير عليها، يقول لها حطي هادشي، تخربيق بعد ما نديرو بهادشي. حيت رباتو بيت، عندك والو وما عندك قيمة عنده. Par contre يدي صاحبتو يديها ال restaurant خسر على 2000 درهم ما كيدويش، حيت هذيك مهمة. انت راه مرا ديال الدار، راه كيخلص لك على الدراري كيتقدى لكم داكشي اللي مهم وصافي، باش هو يشيطو ليه باش يعيش الحياة. سيروا جهة les laboratoires d'analyses، شوفوا الرجال اش كيديروا للعيالات، شوفوا ديال الاحتقار، حيت خصو يجبد يخلص على les analyses وبدا يقول واش ضروري من هاد التحليله؟ هادي حتى هي ضروري منها. بدا يشوف فيا هذيك الشوفه ديال هادشي جاري به العمل وكاين موجود. تبقاي تطلبي وتزاوقي وتدخلي تخرجي في الهضرة باش تقنعيه باش يعطيك حقه. بغيت ندير soin de visage، بغيت نشري بيجامه، بغيت تدوري مع امك، وبقيت تنفخ عليك ويتفنتت ويدير فيك هذيك الشوفه ديال والله الا شميتي شي حاجة، ناري على حاله. ولا ديروا ما قالت لكم الاخرى قوليها ليه، تولي تدوري تقني على الجيب. Voleuse، ما كاينش سرقه بين المراة والراجل. Voleuse ما عطاهمش لك بخاطرو، voleuse. داك هو ال niveau ديالكم، داك هو الفيلم ديالكم والمستنقع ديالكم. حيت النهار الاول ما خديتيش راجل حقيقي عارف الواجبات ديالو وكيفاش خاصو يتعامل معاك، وانتي فاشلة فضلتي انك تسمحي فلوسك في خدمتك في صنعتك وديري ليه الخاطر باش تسمي ربات بيت والمجتمع يصفق ليك. لا لا، جالسة في الدار مقابله وليداتها ودارها، لا ويلي الشقة عندها غزال، المسمن ديال هنا ويلي ويلي، البغرير تسميه، اوه واو انجازات عظيمة. لا لا، صلع عندي ولادها كيقرا الاولاني في الابتدائي الاول وبنتها كتقرا دابا في الاعدادي. لا صلع عندي عليهم الدراري كتسد لهم في الدار الكوانتانامو خدام، كتبرد فيهم الحر ديال الراجل والحر ديال الكوكوط والحر ديال القليل اللي حرقات به يديها والاهمال ديال الراجل والدرك شامة فيه ريحه الغدر، وهي بالليل يلاه كتبغي يديها النعاس كتهز التليفون كتلقاها en ligne ورا جالس في الصالون وما قادرة تقول والو حيت ما عندكش كديري، غارقة غرقه وزالقه زلقه. لا بصح لا esclave، والله يا امك تا esclave دخلها.